مرحبا. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفو لابوبين. لابوبين هو واحد كونتيكتور دايرين به بزاف ديال لي سبير بحال هكا. غادي ندير واحد هكا دورة ودايرينو لي سبير. هذا اونطري مثلا، صافي دايرين به دورات بزاف، مثلا 100 دورة، 100 سبير. صافي هذا سورتي 100 سبير اكزومبل، صافي. وكنعطيولو لاليمونطاسيون مثلا هنا في اونتري سورتي كتخلق واحد الشو مانيتيك. داك الشو مانيتيك كنستعملوه بزاف ديال الوظائف. المهم غادي نشوفو السامبول ديال لابوبين. هكا كنرمزو لابوبين ال، الوحدة ديالها هنري. هذا الوحدة ديال لابوبين اندكتونس. و لابوبين عندها واحد الريزيستونس ديالها صغير ديال الكونديكتور ديال هذا الكابل، نرمزولو اي ار صغيرة، حيت هذا الكونديكتور حتى هو كيكونسومي واحد، كتحسب بحال ريزيستونس. دابا غادي نشوفو لا رياكتونس اندكتيف. اكس ال كتساوي دو بي فوا اف فوا ال. هاد نبسطوها، دو بي فوا اف هادي 2.3.14 فوا 50 هرتز. هادي الهنري لابوبين على حسب شحال عندها، شحال من السبير، شحال سيكسيو، شحال الديامتر هنايا. المهم كتحدد القيمة ديالها بحال كما قلت لكم على حسب سيكسيو وشحال من سبير. هادي اوميغا فوا ال. اوميغا ما كتبدلش، هادي لا فريكونس ما كيتبدلش، بي ما كتبدلش. المهم كتبدل غير ار. هادي هنري، الوحدة ديالها هنري. هادي راديان بار سيكوند، وهذا بالاوم. دابا غادي نشوفو للوا دوم. هادي ال، عندنا لو كورون في هاد لو سونس هكا، عندنا لا طونسيون هكا اي ال. هادي اي ال. دابا غادي نحسبو مثلا لا طونسيون اي ال كتساوي اكس ال فوا اي ال. ومني نحسبو مثلا لو كورو عاوتاني اي ال كتساوي اي ال على اكس ال. ومني نحسبو عاوتاني اكس ال كتساوي اي ال او كاري على اي ال. هذا هو لا لوا دوم. دابا غادي نديرو واحد المونتاج ديال دو بوبين اون سيري.
ال واحد ال جوج. دابا غادي نحسبو ال ايكيفالون. ال ايكيفالون كتساوي ال واحد بليس ال جوج. غادي نحسبو عاوتاني لا رياكتونس دابا ديال لا بوبين. اكس ال ايكيفالون كتساوي ال ايكيفالون هادي الاولى اللي حسبنا ال ايكيفالون فوا اوميغا. ولا نحسبوها بطريقه اخرى. غادي نحسبو اكس ال الاول ديال لا بوبين الاول. اكس ال ديال لا بوبين الاول كيساوي ال فوا اوميغا. عاوتاني اكس ال جوج فوا اوميغا غادي يعطينا اكس ايكيفالون اكس ال ايكيفالون كيساوي اكس ال ديال واحد ديال هادي ديال جوج بليس اكس ال ديال جوج. المهم باش نتحصلو على اكس ال ايكيفالون هادو اون سيري. دابا غادي نديرو واحد المونتاج اخر باراليل. الان نو ال ايكيفالون غادي نحسبوهم دو اون باراليل. غنديرو ال فوا ال جوج مقسوم على ال جوج بليس ال هكذا. نديرو اكس ال ايكيفالون كيساوي ال ايكيفالون فوا اوميغا. ولا نحددو كيما درنا هنايا في اون سيري. نحدو اكس ال ديال لابوبين لا رياكتونس ديال لابوبين الاول والثاني. غادي نديرو هاد القاعده هادي او نديروها هنايا. ال اكس ال ايكيفالون يساوي اكس ال ديال لابوبين واحد فوا اكس ال ديال لابوبين جوج مقسوم على اكس ال واحد بليس اكس ال جوج. يا اما نخدمو بهادي ولا هادي وحده فيهم. نتمنى يكون هادشي واضح. هذا ديفازاج ديال لا بوبين هذا دائما لا طونسيون اي توجور اون افونس بارابور او كورو. لانونغل دو فاز 90 يعني هكذا. مثلا هذا اي هنايا لو كورو اون روطار غادي نديروه لتحت. وهنايا اونغل دو ديفازاج 90 دوغري. هذا من ديفازاج هذا. دابا غادي نشوفو لا بويسونس رياكتيف.
عندنا ك كتساوي اكس ال فوا اي ال او كاري، حيت هدا لا بويسونس كندير او كاري. عندنا نحسبوه عاوتاني بلا طونسيون و لو كورون اي ال فوا اي ال. نحسبوه عاوتاني نحسبوه بلا طونسيون على اكس ال. هذا لا بويسونس رياكتيف. هادشي اللي كاين في لابوبين. المره الجايه غادي نشوفوا الكوندنساتور و ريزيستانس، عاوتاني نحسبوا الرياكتانس ديال الكوندنساتور و ريزيستانس.